جوتيوب. لإعلاناتكم يرجى التواصل مع الفان جروب. لا والله ما حكم عسكري. الرأي العام في مصر بيتشكل بالآلاف. وايام مرسي كانوا بيتكلموا، لكن ايام السيسي بيتكلموش. السلام عليكم. خش في الموضوع على طول. لعبة الكراسي الموسيقية في مصر خلاص انتهت. النظام المصري قعد 400 يوم ما بيتكلمش الا بلدين اتنين. رايح فين يا عم؟ رايح السعودية. جاي منين يا حاج؟ جاي من الامارات. رايح فين يا اختي؟ رايح دبي. جاي منين يا اختي؟ جاي من الحج. كأن ربنا ما خلقش الا البلدين دول. النظام المصري دلوقتي جات له فرصة انه يكلم اقوى دولة في العالم. انا بقى في وقفة. السيسي دلوقتي رايح فين؟ رايح امريكا. هيتكلم باسم مين؟ باسم مصر. عشان كده لازم كلنا ننسى اي خلافنا بينا ونقف ايد واحده قصاد الشعب الامريكي مع الراجل اللي رايح يرجع لمصر هيبتها. حيث كان في استقبال السيد الرئيس لدى وصوله المطار وزير الخارجية سامح شكري وأعضاء السفارة المصرية بالولايات المتحدة. نار أبيض قشطة. حبيبي. وجايب لي طيارات وعامل لي قلق، والسيسي راح والسيسي جه واخد لي نص الشعب المصري معاك، وفي الاخر مفيش مسؤول امريكي واحد يستقبلك. مسؤول واحد. هتقول لي طز في الامريكان؟ اقول لك معاك حق. اهم حاجه المصريين اللي موجودين في امريكا وهيستقبلوا السيسي. بس دول نوعين، منهم نوع معارض للسيسي. معروف اي معارض للسيسي ده خاين وعميل وما بيحبش مصر. لكن احنا هنتكلم عن الناس الوطنيه اللي بتحب السيسي، اللي راحوا بنفسهم عشان يستقبلوه. عامل حشد مضاد قوي جدا، جايب اتوبيسات وعامل حتى وجبات كمان، والجاليه اليهوديه في نيويورك كمان حشد جامد لمسانده السيسي. بس للامانه برضو يعني مش كل الناس اللي بتحب السيسي يهود. اكيد المصريين بكل طوائفهم وفصائلهم اتجمعوا في امريكا تأييدا للسيسي. الدولة المصرية بنفسها هي التي طلبت ان الآباط يطلعوا، طلبت الآباط يطلعوا. احنا طالعين من نيوجيرسي. انا عايز 60 اتوبيس من الكنايس. التجمعات امام الكنائس القبطية في كل نيويورك ونيوجيرسي وبنسلفانيا وميرلاند وواشنطن ودلاوير 60 اتوبيس. لا يا جماعه ما اتفقناش على كده، يعني كله الا الحشد الطائفي. احنا ما صدقنا خلاص خلصنا من الفاشيه الدينيه اللي كانت موجوده. عشان كده فريق يوتيوب جاب منظار كبير قوي قد كده وقعد يدور على الناس المصريين اللي بجد اللي نازلين يستنوا المشير السيسي. طبعا كلنا شايفين دلوقتي اخواتنا المصريين اللي جايين من كل انحاء مصر، من نيجيريا وغينيا وزئير، جايين طبعا تأييدا للمشير السيسي. واضح خالص الست دي اهي مصريه خالص اهيت، واضح من سحنتها ولونها وشكلها مصريه خالص. الواد ده من بولاق ابو العيله انا عارفه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا كمان على طول خش في الموضوع. الراجل طالع في الامم المتحده يقول خطاب باسم المصريين، بناء عليه الكلام اللي هيقوله لازم نعديه على الفلاتر بتاعتنا. اتفضل يا ست المشير. من واقع المسؤولية التي أتحملها منذ انتخاب رئيسا أن تحقيق أهدافنا بدأ ببناء دولة مدنية ديمقراطية. دولة ايه؟ دولة مدنية ديمقراطية. مدنية من أي اتجاه يعني؟ شكلها ايه المدنية بتاعتك دي؟ يكونش قصدك على المدنية اللي هي نفس الافكار بتاعت زمان، اللواء فلان واللواء فلان واللواء. طب احنا مع المحافظات الساحليه اللواءات، لكن المحافظات اللي جوه فين المحافظين؟ عينوا مين شباب رؤساء احياء غير السيد اللواء السيد اللواء السيد اللواء؟ معلش بقى بنتكلم مع بعض. احنا بنسال يعني بنسال يعني. انا مش ضد ان لواء ولا انا كمان يا استاذ ارموطي، بس الراجل بيتكلم قدام العالم لازم يقول ان الدولة مدنية، ولا احنا بقى هنقعد بقى نتلككوا على كل كلمة؟ دولة مدنية ديمقراطية.
دولة ديمقراطية. السيسي حاطط معادلة ديمقراطية، يعني هي صعبة شوية بس انت لازم تفهمها علشان تعرف تعيش في مصر. ما فهمتهاش دي مشكلتك انت. اللي انا بتكلم فيه انك انت عشان تعمل ممارسات ديمقراطيه مستقره والناس كلها تبقى راضيه عنها هتاخد وقت. الديمقراطيه اللي ودتنا في 60 داهيه. الديمقراطيه تولع. لو هي دي الديمقراطيه تولع. اشوفها بتولع دلوقتي. لا ده احنا عندنا الديمقراطيه بتاعتنا. احنا اللي عملنا الديمقراطيه بتاعتنا واحنا مش عايزين الناس التانيين. واللي هيفتح بقه هضرب ابوه بالجزمه. احنا شعب اصلا ما بنحبش ولا لينا في الديمقراطيه دي خالص. احنا والله عارفين ان احنا ما عندناش ديمقراطيه بس الراجل بيكلم الناس بره، ولا احنا بقى نقعد بقى نمسك له على كل كلمه؟ اما المحور الثاني فهو المواجهة الحاسمة لقوى التطرف والارهاب ولمحاولات فرض الرأي بالترويع والعنف التي ترفع السلاح وتلجأ للعنف. تقريبا دي الجملة الوحيدة اللي احنا اتفقنا فيها مع سيادة المشير السيسي. ممكن يا سيادة المشير تقول لنا مين التيارات المتطرفة، التيارات القذرة، التيارات بنت الكلب اللي بترفع السلاح وبتفرض الرأي بالترويع والعنف؟ لقوى التطرف والإرهاب ولمحاولات فرض الرأي بالترويع والعنف التي ترفع السلاح وتلجأ للعنف. لا بقى معلش هنا تفرق. طالما الناس دي لابسه زي موحد وسلاحهم ميري فدول يقتلوا قشطه براحتهم يعني. وبعدين ما ننساش الراجل بيكلم الناس اللي بره يعني، ولا عايزين بقى نمسك له في كل كلمه؟ فما زال الفلسطينيون يطمحون لإقامة دولتهم المستقلة على الأراضي المحتلة عام 1967 وعاصمتها القدس الشرقية. طب وبالنسبة للقدس الغربية يعني ظروفها معانا؟ نرميها مثلا ولا نأجرها ولا مش معانا يعني؟ أنا آسف يا ست المشير، أنا اللي نسيت المرة دي. أنت بتكلم الناس اللي بره، معلش أنا آسف، معلش ده أنا ولا اللي بيمسك لك في كل كلمة. كمل يا ست المشير، فمش قاطعك تاني، مش قاطعك. دولة تحترم الحقوق والحريات وتؤدي الواجبات وتضمن حرية الرأي للجميع. بالنسبة بقى للحريات أنا مش هتكلم يعني، هتكلم أقول إيه؟ أنا هجيب رجالة السيسي بذات نفسها هي اللي تتكلم. ان انت كتبت في جورنال ورقي او الكتروني على المواقع او على تويتر او على الفيسبوك او الكلام ده كله، الجريمة تتم بمجرد ان حضرتك كتبت شيرت كل سنة وانت طيب، تبقى الاعدام. ده بالنسبة للناس اللي زي حالاتنا كده بيعمل حاجات على النت وشيارها وبتاع، خلاص العقوبة لابسانه اعدام. لكن المشكلة فيك انت غلبان يا عيني. يعني مثلا حلقة زي دي كده انت لو شيرتها في مصر عارف عقوبتها هتكون ايه؟ الجريمة تتم بمجرد ان حضرتك كتبت شيرت كل سنة وانت طيب. الجريمة كل سنة وحضرتك طيب لابسة حضرتك ولابسة عيلتك، انت وعيلتك والمكان واللي تشدد لك كمان، واللي تشدد لك. خلي بالكوا عشان ما يحصلش لبس في الموضوع. في الفيديو ده رجالة السيسي بتكلم الناس اللي جوه مش الناس اللي بره، عشان لو حد من الناس اللي بره شاف فيديو من بتوع الناس اللي جوه يعرف ان ده للناس اللي جوه مش للناس اللي بره. عشان احنا الناس اللي جوه بنقول لهم اعدام، لكن الناس اللي بره بنقول لهم حريات. لو قعدنا نحلل كل كلمة قالها المشير السيسي في خطاب الأمم المتحدة هنلاقي إن أي كلام في الحمادة كان بيتقال والناس بره مش فاهمة أي حاجة وبتسقف. صحيح بالنسبة للتسقيف أنا أقسم بالله أول مرة أشوف حد بيتكلم في الأمم المتحدة بالطريقة دي، بادي لانجوج وارتجال وفاهم هو بيقول إيه واتكلم على المناخ كويس جدا. ولما خلص كمية تسقيف رجت القاعة. أنا كيوسف كنت فخور جدا. We beg of you to face it with courage and honesty. Thank you.
تسلم يا برنس والله. امال انتوا فاكرين مين؟ لا، ممثل عن ممثل يفرق. يعني انت هتجيب هوليود للسبكي، وبعدين الراجل بتاعنا لا عنده لا بادي ولا لانجوج. بس هو للامانه يعني الراجل بتاعنا يعني لما خلص الكلمه بتاعته لا في ناس كتير سقفت له. للاسف الافلام المصريه دايما كده كسفانه بره، ولا انا اللي بتلكك ولا ايه؟ الواحد ما حسش كده باي رده خالص بعد كلمه المشير. لم ترتج قاعة الجمعية العامة للأمم المتحدة بتصفيق حاد كما حدث مع الرئيس السيسي. الحقيقة ان القاعة كلها ضجت بالتصفيق، كان في ستاندنج اوفيشن قبل الاعدادية ولا بعد الاعدادية؟ فده طبيعي ان الوفد المصري يسقف، وناس كتيرة وقفت تصفيقا للسيد الرئيس. الروح المتألقة الناس كلها فرحانة كده، تحس انه في ذرة فشار، يعني ناس من كتر طيب كده معانا الفشار ومعانا الفيلم ومعانا المكان، هنعمل ايه بقى دلوقتي يا برايز؟ والختام الجميل بتاعه صحيح. يعني الختام بجد انا بحييه، فنان وزعيم ومرهف الحس وحاسس بمصر جدا. احساسه وهو بيهتف تحيا مصر في قلب قاعة الرئيسية في الجمعية العامة للأمم المتحدة. لا فيلم بجد، فيلم جامد. انا بجد اتأثرت مش قادر. هو الفيلم ده بطولة مين؟ مصالح جميع الدول. وشكرا. Thank you, Mr. President. شكرا جزيلا Said the President. Thank you very much. محسوبك عبده، حد ينسى اسم البطل بتاعنا؟ وبعدين انتوا غيرانين من السيسي ليه؟ ايه اللي في السيسي مش عاجبكم بالظبط؟ انتوا عارفين ده في مصر عندنا اسمه ايه؟ واللي اسمه اردوغان ده، انت عارف نفسك ليه؟ وكل شويه تبعت لنا وزير الخارجيه بتاعك اللي اسمه اوغلو ده يقول لك مصر وانقلابات وديمقراطيه. انت مالك يا عم؟ ايوه احنا بتوع انقلابات، ولم نفسك بدل ما السيسي يسلط عليك اقل اعلامي عنده. بص يا سيد اوغلو، انت بقى السيسي ما وصاش عليك، وصى على اردوغان، وصى على امير قطر، ما وصاش عليك، عشان انت كده حيالله وزير. خد تعالى هنا، يعني انت متآمر وهبل؟ انت عايز تعرف الناس ان السيسي بيسلطكوا وتشتموا مين وما تشتموش مين؟ اهو كده يا غبي عرفوا الخطه. وبعدين ما السيسي يدافع عن نفسه، يعني هو صغير؟ وانا صغير كان في ناس كبار يضربوني. اقول لهم ايه بقى؟ اكبر يا ده حماده، ايه انت هتتكبر على اصحابك بتوع زمان ولا ايه؟ اصحابي بتوع زمان ده انتوا كلكم عقدتوني وانا صغير. فاكر لما كنت انا ضعيف وانتوا اقوياء كنتوا بتهروني ضرب، كنتوا مسميني حماده السفروت. يا مشير، للدرجه دي من صغرك وانت شايل والناس ما تعرفش؟ السيسي هو صغير لما كان بيروح المدرسه كانت العيال الصغيره بتقعد تضربه، تاخد منه سندوتشات البيض بالبسطرمه اللي كانت مامته بتعملها له، كانوا يقعدوا يمشوا وراه ويزفوه ويقولوا له يا سيسي يا أزعة، يا سيسي يا أزعة. هو كان بيزعل قوي لما حد يقعد يعايره بعيبه ويقول له يا سيسي. حط نفسك كده مكانه، طفل بريء هاشتاج وجعان وبتقول له يا سيسي. عارفين ده في مصر لما هيكبر هيطلع ايه؟ يطلع رئيس جمهوريه عادي خالص. سلام. مالك يا يوسف؟ انا اتضربت يا حسن. الديمقراطية تولع، لو هي دي الديمقراطية تولع. لا ده احنا عندنا الديمقراطية بتاعتنا، واحنا مش عايزين الناس التانيين، واللي هيفتح بقه هضرب ابوه بالجزمة. متنساش تتفرج على الحلقات اللي فاتت وتشترك معانا في قناتنا، تتواصل معانا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي موجود رابطها تحت الفيديو. اول رابط فيهم هو رابط موقع جوتيوب الجديد youtube.tv، ادخلوا عليه هتلاقي عليه كل حاجه عننا، وهتلاقي عليه صور الكواليس والحلقات اللي فاتت والقديمه، الموسم الاولاني والموسم الثالث، عليه كل حاجه. واعمل شير الحلقه واشوفكم الحلقه الجايه.